Hi friends, welcome back to my channel. Now you are watching this video from Saudi Arabia. Look at this, how the flash floods occupy every street in Saudi Arabia, especially in capital of Riyadh in Saudi Arabia. بسم الله ما شاء الله ما شاء الله. الله يستر الله يستر يا جماعة. الناس تقول غرقت والله الله يطلعنا بس يا جماعة الله يطلعنا. الله يستر علينا على المسلمين. الناس غرقت الدفاع المدني والدنيا الله يستر بس. الله يستر بستره. استرها يا رب الله يستر الله يستر الله. التاكسي غرقان الله يستر الله يستر الله يستر. الله يستر بستره. الحمد لله على هالجيب. ان شاء الله نقول نعدي منها باذن الله. الله يستر الله يستر بستره. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا قول لي انت طير فوق. اطلع يلا. ايوه قوه قوه. بس لا عمره بعيد بعيد. بس يلا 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 طيش. ايوه قوه. الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامه. الحمد لله على السلامة. حسين جاد بحث انقاذ. أرجون تروح ناس سودانية طايحين بسير. الحمد لله على السلامة يا زول. الحمد لله على السلامة. اركب الله يعافيك. مع الدفاع المدني موجود. الحمد لله على السلامة.